حبايب قلبي، كلكم سالتوني موزو ليش ما حطيت اغاني سورية وعملتوا دبكه ورقصتوا شوي سوري. شباب والله مستحي لكم انه ما كان في حدا من المعازيم بيعرف يدبك. يعني لو انا بدي اشغل غنية سورية واقول لهم يلا انزلوا على الدبكه يا شباب، كنت انا كمشت على الاول وكمشت على الاخير ونزلت هل هل لحالي دبكت. يعني ما في حدا بيدبك. استحيت اقسم بالله، لا نزار لا نشوان لا ايناس لا حد من المعازيم الكبار بالعمر، ما في حدا بيعرف يدبك. بس اسمعوا، تهديد واعتبروه تهديد سوف ينفذ. حفلة الخطوبة الكبيرة اللي بالصالة وبحفلة العرس، إذا بتجوني وما عم متعلمين الدبكة وما بتعرفوا تدبكوا، ترى لا تيجوا خيو، لا تيجوا. بدي ادبك ترى أنا، يعني إذا ما دبكت ما بحس إنه فرغت طاقتي، إذا ما دبكت ما بحس إنه فرحت. لازم ادبك، لازم اجري يتكسروا، وصل على البيت عم بسحب زحف من ورا الدبكة. نعم يا شباب، وطالبكم انتم كجمهور تكتبوا لإيناس تتعلم الدبكة، لنزار يتعلم الدبكة، لكلهم كلهم كل رفقاتي. على حلقة ولا اروح على عرس ادبك لحالي مثل الأجدم. وين قدر قلاوات؟